يا الله، بكل شارع العرب ببرلين ما في واحد بيبيع شاورما لحمة مثل العالم. طيب ما اختلفنا، بس كمان ما في حدا بيعمل خبز مشروع، ما في غير أنا ساويها. سهل كتير، وإذا بدهم يساووها رغيفين بيسعروها 10. شو بدها؟ نص كيلو طحين، معلقة ملح ومعلقة سكر صغار، ومنخربصهم. بعدين نحط لها كاسة مي وشوية زيت، يعني معلقة كبيرة، ومنخربص ومنعجن، ومنحط نص كاسة مي تانية شوي شوي، ونضل نعجن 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 لحتى تصير ناعمة مثل ما بدنا اياها. اذا كترنا لها مي بنزود لها شوي شوي طحين. يا اخي حتى باليوتيوب ما بعرف ليش بيصعبوها، هي شوية سكر شوية ملح وشوية زيت، والباقي بنظبطه بالمي وبالطحين. لك هي كل القصة. المهم بعد ما تنعم شوي منغطيها ومنخليها ترتاح شي ساعة زمان أو ساعتين أو 3 أو قد ما بدها. ما فيها خميرة، ما بيصير لها شي. وبعد ساعة منطلعها ونبلش نمدها، نحاول رقاها قد ما فينا. هلا الزلمه بيقعد بيطيرها للعجينه، بيلعب فيها مشان يرقها. انا ماني محترف، فمديتها قد ما فيني ورقيتها وقصيتها دائره، قطعت بيتزا ودويرات قد المقلايه تبعي. بعدين جبت غطا طنجره وغطيتها بشويه بشاكير، وحطيت العجينه فيها وبخيتها شويه مي، وها شوف شلون طبيتها بسهوله. طبعا انا رقيتهم كلياتهم بالاول سوا، بعدين فرد دفعه لزقتهم بهالمقلايه وثواني بتصير. واللي ما بيقولوه باليوتيوب انه بين كل وحده وحده بدنا نمسح المقلايه. وشوفوا الذهب، شوفوا ليكو عمل منيح وطلعوا ظابطين تمام. ليكو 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 صار فيني اعمل شاورما لحمه على كيفي، وبعد ما يبردوا بنجيب كيس خبز حلال مشاكل. والله شي ذهب. لك وشغل البيت كمان. شوفوا هي طعجتها، صار لازم تستنوا فيديو شاورما اللحمه.